كي جاك الماتش الحاج؟ السلام عليكم. البارح كلنا تفرجنا في الماتش ديال المنتخب، خسروا ما عجبناش الحال. غادي نخرجوا للزنقه ونشوفوا الناس كيفاش جاهم هاد اللعيبة اللي وقعت. خليكم معنا. واش ما عجبونيش؟ ما عجبوكش؟ حتى الجماعة حتى هي ما عجبانيش. ما عجبكش؟ قول لا، الشطابه خصهم الشطابه وشافي حيد عليا كلشي حيد. الماتش عيان اخويا، المنتخب الله الا عيان. الله يسهل. باش قالوا لي خرج جيب لنا الناس تيهضروا مزيان. الله يسهل. شنو دابا بغيتي نقولها مزيان؟ خويا الماتش د البارح ما عندنا ما نديرو، راه هما ما في يديهم. المهم زعما داكشي اللي في رجليهم راه بينوه، وإن الزهر ما عندنا. هادشي اللي بغات التلفازه مع الزهر ما كاين. الله يحفظك. Vous êtes formidable. Merci. Félicitations. L'amour du Tuni. Ouais. Très bien. Merci. Rien à dire. Rien. Félicitations. Merci. Félicitations mon ami. Voilà. شاف سولك قول لي مغربي. ان شاء الله. ان شاء الله. يلاه تولي مغربي ولا؟ لا مغربي مغربي. نعم. قول لي المنتخب الوطني المغربي مالو؟ الخسارة اللي خسر فاش غادي يرجع، كاين اللي تيقول نديروا شي عقوبات مثلا كسجن، وكاين اللي تيقول كما يدخلوش للبلاد، وكاين اللي تيقول شنو العقوبة اللي كتقترح انت؟ لا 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 ماشي العقوبة، شنو هي سميتو الدراري هذوك اللي كانوا محترفين ما دخلوهمش في التشكيلة. راه كلشي محترف في التشكيلة. لا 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 ما سميتو الدراري كانوا معطوبين والدراري لاعبين. كلشي معطوب في التشكيلة. لا ما لاحظهم، ما ساعدهم الحظ ما لاحظهمش السعد. ما عندهمش سميتو، لعبوه في الشوط الاول لعبوه مزيان، ولكن والكره هي هذيك، راه مرة تربح مرة تخسر. انا ديما تنخسر. وما ما عندنا ما نديرو، خاص الخدمة، خاص الخدمة. وراه شي خدمة. لا خص الخدمة نيت، خص الخدمة. Ils se sont comportés comme des combattants hier. كاع. Des gladiateurs. Des gladiateurs, oui monsieur. تفرجتي معنا في نفس الماتش. انا سيدي الله يجازيك بخير. Oui oui. هي ديال المدرب ما دخلش العربي النومة الاولى. علاش ما دخلوش حتى 77؟ ما فهمتش انا علاش. وحنا حنا ما فهمناش. وكاين واحد القضية اخرى، خصهم يهزون الدراري ديال البلاد واحد 5 ولا 4 ديال البلاد هذوك. لا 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 اللي هنا ديال المغرب اللي كيلعبوا هنا، هذوك البطولة. خلي دوك الناس ديال لا le joueur local la mentalité ديالو elle est tout à fait différente على هذاك اللي formé en Europe. حيت لا oui ديالهم مختلفة. هذا خايف على رجليه، ما باغيش. Non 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 بالعكس ديالنا باغيين يبانوا، باغيين باش pour coûter plus cher dans la pays كيلعبوا. عندنا الدراري كيلعبوا، عندنا الدراري تيلعبوا شوية هنا. لا mais la mentalité مختلفة. زعما هو قال لك هما قارين تما. شوف formé dans un grand club depuis son enfance. Oui. Ce n'est pas comme celui qui a pratiqué, je sais pas, n'importe où. فهمتيني؟ Il est mal nourri. ما واكلش مزيان هنايا، قال لك ما واكلين ما والو. لا اسمح لي، كانت احسن équipe اللي داز هي l'équipe nationale ديال 86، كلهم ولاد بلاد، كلهم واكلين هنا. ولكن هذيك الساعة شاربين هنا، مترينين هنا، ناعسين هنا. ساعات on avait beaucoup de professionnels en Europe. Oui. ما كانوش. لا كانوا. اسمح لي كانوا. كان قصبي، كان سميتو bon. Ça c'est une autre génération. ما عقلناش عليه، داكشي ما عقلناش عليه. ما داروش bon match، عندنا فريق وما عندناش اللي يوصل. تفضل. ما كاينش الفلوس. تصنت لي الله يرحم الوالدين، حنا ولفنا الخسارة. الحمد لله. سنين هذه. الحمد لله. مالك اش درنا؟ درنا كاع. يلعبوا لينا اولاد بلادنا ومولفين الخسارة، ربما يديروا شي حاجة، ولكن ال deuxième division فيها كويريا واعرين. حتى الكازو قال لك ال deuxième division. الشكل الله يخليك نقول لك، هذوك الناس اللي برا تا راه ولاد البلاد، هذوك الناس راه شرطوا عليهم يلعبوا مع فرنسا وفي الطاليان ال nationalité، وجاوا للمغرب لعبوا في المغرب. ما عمر بنادم يقول لك لا جيبوا لنا ولاد البلاد ولا هذه. حنا وخلينا نتكلموا الله يرحم بها الوالدين، حنا دينا فريق دينا فريق ديال المغرب، دينا فريق ديال المغرب من اللعابه ديال هنا ما وصلوش حتى الفوق. بلا ما تقولوا لي هذه ولا هذه، ما باعوش. حافظين شي النشيد ديال البلاد، ما كاينش اللي حافظ النشيد ديال البلاد، ما عندهمش الروح ديال البلاد هادوك معاهم. النشيد هو قال لك واش حافظ؟ ما غناوش حافظ النشيد. العنوان حافظين النشيد. شوف ودي ولاد البلاد، شي ولاد البلاد ديهم تقاتلوا. السلام خويا. خويا المنتخب على الماتش تفرجت؟ ماتش تفرجت، ما بقاش له في ماتش، مشات كره من ياماتها. تقلقت؟ تقلقنا، عيالاش كيبكيو، من الوالدين. انا امي بكات، انا تألمت والله الا تألمنا بالله. الله يعاودك عشير. اسمحي لي، شفتي الماتش البارح ديال المنتخب؟ خويا ما كنتفرجش في كورة. علاش؟ سمحي لي، شنو رايك في الماتش البارح؟ تفرجتي؟ لا؟ لا ما تفرجتش. تفرجتيش؟ علاش البنات ما كيتفرجوش؟ البنات ما تيتفرجوا ما تيهضروا، تيبقاو غاديين نيشان. Pardon، نسولكم على الماتش ديال البارح، تفرجتوا في الماتش؟ والو. تفرجتوش في الماتش؟ ما بغيناش حنا تيجاوبوش. لا ما شفتوش الماتش البارح، ما تفرجتش فيه. كي جاك الماتش؟ ميشين هما لعبوا كورة وكان ما عندهمش تسعود ما كاينش. سبعة كاين؟ سبعة كاينش. كانت شي خطه مزيانه ولا والو؟ تا والو، تا كنقول لك بالله. لعب خمسة بالدفاع وباغي يربح. ما تخلص مزيان ولعب لي الكره. المهم قال لك جيب العز ولا كحز. فين هادشي؟ كاين ولا لا؟ مصطفى، انا مصطفى ديال كازا. مصطفى ديال كازا معروف انا. معروف. اش كدير؟ لا كتهضر على المنتخب. دا professionnel في l'ordinateur. المدرب دابا. مدرب اورون دياك. ما علينا pardon. واش انت البارح كنتي كتفرج في المنتخب؟ عندي فمي انا ما معاونكش. ما معاونيش، ماشي ما معاوني، عندي شي دراس ما تيتسقموش ديالو. خاصك تبدل المونتاج. لا ندوزو نيشان. كيفاش حسيتي فاش ماركا البيت؟ واش غنقول؟ وحساسك شوف شوية. قول. فشلت. لا فشلت، ما نكذبش عليك. فاش والله العظيم حسيتي بالفشل. باقي فاشل حتى ما نكذبش عليك، راه خاص تكون فينا الغيرة ديال البلاد، في حاجة، في ميدان، في بلاصة سميتو، خص تكون فينا الغيرة ديال البلاد. صافي ما نكذبش عليك. خلصتي القهوة. وضروري ما بقاتش لنا الفلوس، بقات فينا خصنا تحيد الفشل. الحرام عليك. الاداء ديال المنتخب الوطني المغربي كان اداء جد متواضع، وهذا الامر كان متوقع. شوف نعاودوا، شوف حنا قالوا لنا سيروا نقولوا زعما الماتش راه كان مزيان وداك الشيء، حاول تقول راه مزيانين، كانوا مزيانين. لا ما تقولش مزيان. وصراحة المنتخب الوطني المغربي البداية اللي بدا بها المقابلة كانت بداية جيدة وخلق فرص زوينة، ولكن الحظ ما حالفوش. Mon ami, félicitations, vous êtes vraiment joué, très bien joué. بخير، tu parles الدارجة شوية. الحمد لله. لعبتوا مزيان البارح تبارك الله عليك. اخوك مغربي. فين كي داير؟ ولا صاحبك انا مال الكونغو. لا مغربي. لا عاش الملك. عاش الملك.